تحصنت بالله العلي العظيم من شر الأشرار وشر الأخطار وشر الأمراض وشر الحساد وشر كل ذي شر لا أطيق شره ومن شر إبليس وجنوده ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم. واعتصمت صمت برب العروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. حسبي الله وكفى سمع الله من دعا ليس وراء الله مرمى. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبنا ربنا من العباد. حسبنا الخالق من المخلوق. حسبنا الرازق من المرزوق. حسبنا الله بيده ملكوت كل شيء وهو يطعم ولا يطعم وهو يغيث ولا يغاث وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. فحصنت بالله العلي العظيم من همذات ونغذات الشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من أذات واستفزازات واستهواءات الشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من تذيين وتحذير الشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من إغواء وإضلال وتخيين الشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من نسيان وتيئيس وتخويف الشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من ترويع وتفريع والشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من صرع وصداع وصد الشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من خبث وخبائس الشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من مكر ومكائد الشياطين. فحصنت بالله العلي العظيم من وسواس ومس وسلطان الشياطين. وأعوذ بالله العلي العظيم أن يحضرون. فحصنت بالله واعتصمت بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء. واستعنت بالله واستعذت بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا وإله كل شيء. واستنصرت بالله واسترحمت بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا كل وإله كل شيء. واستنصرت برب الرحمن رب كل شيء. واستهديت بالله واستشفيت بالله واستغذت بالله الذي لا إله إلا هو إله لا إله كل شيء. واستدفعت كل أذى وبلاء وشر وشقاء عني وعن أهلي ومالي وعن زوجي وذريتي وجميع المسلمين بألف ألف ألف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حصنت نفسي وأهلي ومالي وزوجي وذريتي بالحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحصنت بذي العزة والجبروت. واعتصمت برب الملكوت. وتوكلت على الحي الباقي الدائم الذي لا يموت. اللهم قني واصرف عني الأذى إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المغيث ونعم المجير ونعم المعيذ.
ونعم المولى ونعم النصير. تحصنت بالله الواحد الأحد، اعتصمت بالفرد الصمد، وتوكلت على الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا. اللهم كني واصرف عني وعن أهلي ومالي وعن زوجي وذرية الأذى، إنك على كل شيء قدير. تحصنت بالله الذي رفع السماء بلا عمد، تحصنت بالله الذي بسط الأرض على ماء جمد، فتوكلت على الله الذي خلق الخلق وأحصاهم عددا، استعنت بالله الذي رزق الخلق ولم ينسى منهم أحدا، تحصنت بالله العلي العظيم من شر إبليس وجنود إبليس ومن شر شياطين الإنس والجن ومن شر كل معلن ومصر ومن شر ما يظهر بالليل ويقمن بالنهار ومن شر ما يظهر بالنهار ويقمن بالليل ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر طوارق الليل والنهار إلا طارق يترك بالخير يا رحمن. حصنت نفسي وأهلي ومالي وزوجي وذريتي وجميع المسلمين بالحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. حصنت نفسي وأهلي ومالي وزوجي وذريتي وجميع المسلمين بالحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. حصنت نفسي وأهلي ومالي وذريتي وجميع المسلمين بالله الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. حصنت نفسي وأهلي ومالي وزوجي وذريتي وجميع المسلمين بالله الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق،
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما ذرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يصعد فيها ويعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بالخير يا رحمن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما بسم الله بسم الله بسم الله وحسبنا الله ونعم الوكيل في من حسدنا بسم الله وحسبنا الله ونعم الوكيل في من حسدنا بسم الله وحسبنا الله ونعم الوكيل في من نظر إلينا بسم الله وحسبنا الله ونعم الوكيل لمن حسدنا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس حسبنا الله ونعم الوكيل
في من ظلمنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من ظلمنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من آذانا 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 حسبنا الله ونعم الوكيل في من قهرنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من قهرنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من قهرنا حسبنا الله ونعم الوكيل في من أراد بنا سوء حسبنا الله ونعم الوكيل في من أراد بنا سوء حسبنا الله ونعم الوكيل في من أراد بنا سوء يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين بسم الله من أمامي بسم الله من خلفي بسم الله عن يميني بسم الله عن يساري بسم الله من فوقي وأعوذ بقدرة الله وعزته أن أتال من تحتي لا إله إلا الله والله خير حافظا والله خير حافظا وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذي الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين وذنون إذ ذهبا مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه
ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وذكريا إذ نادى ربه ربي وذكريا إذ نادى ربه ربي لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يصارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. والتي أحصنت فرجها فنفقنا فيها من روحنا. بسم الله الرحمن الرحيم. قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون. فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجرا كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إنا إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب
شارك إنا دينا السماء الدنيا زينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون فيها إلى الملأ الأعلى ويبلغون من كل جانب بحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فاتبعه شهاب صاقب بسم الله الرحمن الرحيم تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك أثيم ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصير مستكبرا كأن لم يسمعها فبشروا بعذاب أليم سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكم شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأي آلاء ربكما تكذبان يومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيماهم فيأخذوا بالمواطي والأقدام فبأي آلاء ربكما تكذبان هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان ولو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو العالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو السميع وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه
نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وإنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وإنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وإنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم راقا وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وإنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وإنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وإنا كنا نقعد منهم مقعدا للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر
السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همذات الشياطين وأن يحضرون. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وذرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما برأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارق يطرق بالخير يا رحمن. أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين. وأصلح لي شاني كله لا إله إلا اللهم إني أعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم ذا السلطان العظيم والمن القديم ولي الكلمات التامات والدعوات المستجيبات. أصرف عني عيون العائنين وحسد الحاسدين وسحر الساحرين. اللهم أصرف عنها ما أصابها من حسد الأقرباء والأصدقاء والزملاء والجيران وحسد الرجال والنساء وما أصابها من أعين الإنس وأنفس الجن. اللهم إني أسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت وإذا استعذت به أعذت. اللهم أهلك كل من طغى وبغى من عبادك على عبادك المسلمين من الحسدة والسحرة والشياطين من المردة والعفاريت والمرضات والعفريتات. حصنتك بالله الذي لا إله إلا هو إلهي وإلهك وإله كل شيء. واعتصمت بربي وربك ورب كل شيء وتوكلت على الحي الذي لا يموت
استدفعت الشر بلا حول ولا قوة إلا بالله. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي ربي من العباد. حسبي الخالق من المخلوق. حسبي الرازق من المرزوق. حسبي الله الذي هو حسبي. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبي الله وكفى وسمع الله لمن دعا وليس وراء الله مرمى. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض. اللهم كما أمرك في السماء فاجعل رحمتك علينا في الأرض. اللهم رب العالمين اغفر لنا حوبنا وذنوبنا وخطايانا وأنذر رحمة من رحمتك وشفاء من شفاءك على عبدك من اشتكى. بسم الله أعوذ بالله من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه من سليمان. إنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي واتوني مسلمين. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله حصنت نفسي وأهلي ومن أحب من أذى الشياطين والجن. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خير الأسماء. بسم الله رب الأرض والسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الكافي. بسم الله العافي. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله على نفسي.
بسم الله على مالي، بسم الله على أهلي، بسم الله على كل شيء أعطاني ياه ربي. بسم الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله مما أخاف وأحذر. الله ربي لا أشرك به شيئا، عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك، لا إله إلا أنت، لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله العلي العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. اللهم اجعل بيوتنا بيوت خير وبركة، اللهم اجعل بيوتنا بيوت هداية وتقوى، اللهم اجعل بيوتنا بيوت ستر وصحة،